خوتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحة لاباس. نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير كما العادة. كيف نتوما هانيين، وليداتكم لاباس عليها وانتم مزيانين؟ صراحة توحشناكم بزاف بزاف، وجيتكم واحد الفيديو جديد، صراحة واحد الفيديو اللي بسيط حتى هو على قد الحال. نتمنى يا ربي وشكرا بزاف واللي يخطيكم. اليوم بنشارك معكم كيف كنقيو نغرسوا الثومه. ديما كنغرس راسي، يعني جالسة في الدار، جاتني الارض يعني حدا الدار نغرس فيها الثومه. ودابا تبعوا معي، دابا غنخدم الثومه ان شاء الله يا ربي، غنخدم للثومه وديك الساعات غنرجع نوريكم كيفاش غنقي نغرسها. وتبعوا معايا خوتي حتى لاخر فيديو. شكرا بزاف واللي لا يخطيكم عليا، وتحية حارة للمغاربة كاملين في مكانو، وراني كنبغيكم وكنحمق عليكم. وما نساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس بيوصلكم اي جديد. وشكرا بزاف واللي لا يخطيكم عليا. دابا خوتي ها انتم، ماشي زعما تقولوا المراة ما حادقاش، راه المراة حتى هي حادقه تبارك الله عليها. تحية حارة للمراة حتى هي، المراة حتى هي كتخدم بحالها بحال الراجل، اي حاجة كتخدمها علاش لا. ايوا واللي ما عندوش الراجل في الدار تا هو ماشي عايستاين تا يجي الراجل للدار عاد غيدير له الثومه مثلا ولا شي حاجة. انا كوع ما كنشريش الثومه، كنديرها لراسي وكتجي تبارك الله الثومه غزاله. ها انتم اخوتي تبعوا معايا، سير. ها انتم اخوتي، ما كنتش غندير معاهم هذا الفيديو، وعاد الساعة فكرت قلت علاش ما نشاركوش مع المشاهدين ديالي حتى هو شحال خدمت، وريها ما ادم شحال خدمت. ها انتم اخوتي رجع لتحت وريهم شحال خدمت. ها انتم ما تقولوش ما حادقاش، حادقه اللي كيما جابني لا نحفر. ونتمنى هذا الفيديو اليوم يعجبكم، وتبعوا معايا اخوتي حتى لاخر فيديو. ها انتم اخوتي دابا ما كنسالي بالخدمة كنجي لها كنفركها كاملة، كنحيدها من الريوس. ها انتم اخوتي كنجي لها نفركها كلها نعملها في البانيو ديالي. ها انتم هاد الثومه ديالي د الدار، يعني ما مشريه ما والو تبارك الله. العام الخير د الثومه جات مع كانت كاينه كورونا، ما سافرنا حتى عند واحد مساكن وما جا عندنا حتى واحد باش نطيوه الثوم. الثوم بقى الدراسة تبارك الله. دابا غنغرسوها ان شاء الله يا ربي، وديك كتب له شي حاجة راه غيديها، والصحة والراحة لكل واحد. وشكرا بزاف اخوتي، وتبعوا معايا تنغرسها ان شاء الله يا ربي حتى لاخر فيديو. شكرا بزاف اللي يخطيكم عليا. انتم اخوتي تبارك الله الراس تبارك الله قد الخير. انتم غزاله تبارك الله، هاد البلاد غزاله. تبعوا معايا اخوتي، وشكرا بزاف اللي يخطيكم عليا. انتم اخوتي ها الثوم ديالي ساليته، فركت 3 د القبضات عطاوني تبارك الله الخير، البانيو عامر. ونغرس هادشي وديك الساعة نشوف واش عيقدني ولا ما قدنيش. لا ما قدنيش راه باقا لي الاخرى لداخل. ونتمنى يا ربي الفيديو يعجبكم، ويلا معايا حتى لاخر فيديو. يلا معايا تغرسوا معايا الثومه وتبعوا معايا اخوتي. واخا اليوم عييت غادي نصبر معكم وصبروا معايا. وشكرا بزاف اللي خطيكم عليا. بصراحة راه تهنيت من الدجاج ارتحت منه، قلت بعد نغرس الثومه عاد نرجع عندكم الكوزينة. ايوا تهلاو لي في راسكم، تبعوا معايا حتى لاخر فيديو اخوتي. هانتوما اخوتي الثومه ديالي كيف نقيله، نهبط الخط القاع كل واحد كنغرس فيه. تبع هادشي طاوع. كل خطله نهبطو حتى القاع وعاد كنرجع نغرس فيه الثومه ديالي. تبعوا معايا اخوتي، تبعوا معايا حتى لاخر فيديو. ها انتم اخوتي، ها انت كندير الثومه ليلي وللمشاهدين ديالي. نتمنى يا ربي هذا الفيديو هذا النهار يعجبكم واللي يخطيكم عليا. وشكرا بزاف. دابا يجي عندي، مرحبا به، نعطوه الثومه، الثومه البلاد غزاله. ها انت شنو نقولوا شي ما حادقاش. هانتوما اخوتي كنقيوها شي قوية باش كتجينا الحبة تامرة ان شاء الله، يجينا الراس تامر. اوه هانتوما اخوتي، ها ما نقولوا شي ما حادقاش. انا الثومه لنقي خراب تبارك الله كنعطي منها، ما كنخليش منها الثومه. كيجي عندي كيقرص الثومه كنعطيها له، لا من العائلة ولا من خوتي. المهم اي واحد لقى لي الثومه كنعطيها له. ايوا عي منا كلاس منا بدلوا. هانتوما خوتي عاود كنرجع للخط ديالي الاخر عاود ونهبط عاوتاني نغطي الاخرى. هانتي ما نقولوش ما حدقاش. نتمنى يا ربي نكون خفيفة على قلوبكم والفيديوهات ديالي يعجبوكم. غنموت بالحرارة. هانتوما خوتي اللي يخطيكم عليا، تحية حارة للنساء العيالات اللي كيديروا هادشي، وتا الرجال ما نساوهم شي تا هما اللي خطيهم. المراة اللي جالسة في الدار علاش ما ديرش الثومه ديالها مثلا، دير اي حاجة ديالها، نعاونوا حتى حنا الرجال. راه يد وحده ما تصفقش، ضروري خصك خوك اخر معاون. دايرة الخير د الثومه من الصباح وانا كنخدم تبارك الله. وتهلاو لي فراسكم حتى اخر فيديو ان شاء الله يا ربي. تبعوا معايا خوتي، تهلاو لي فراسكم. هانتوما خوتي كما كتشوفوا هاد الثومه ديالي ساليته، شوفوا تبارك الله شحال غرس تالاين. راه هاد الليلة ما نقدرش نقلب. هانتوما خوتي نتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم. هانتوما ايوا تبعوا معايا عاوتاني حتى المرة اخرى ان شاء الله، وندير لكم فيديو القليعه قلعوها ما يكون قلعوها. تبارك الله الخير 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 اللي غرست. كما قلت لكم المراة علاش ما ديرش حتى هي جالسة علاش ما ديرش حتى هي الثومه، راه يد وحده ما كتصفقش. لك الراجل خدام علاش هي ما ديرش الثومه ديالها ودير. المهم تحية حارة للعيالات كاملين، وما نساوش حتى هما الرجال مساكن عاود تحية حارة ليهم. وشكرا بزاف، ونتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم وليه خطيكم. وديك البلاصة هذيك بقات لي راه ماشي ما بقات لي الثومه هذيك، بغيت نعمل فيها البصله. ديك البليصه هذيك عنقي فيها البصله، وباقا الجهة هذيك كاملة باقا لتا. وشكرا بزاف بزاف، صراحة راني عييت ما كنقدرش حتى نهضر. وشكرا بزاف وليه خطيكم عليا يا ربي، والله يعطيكم التيسير ويعطيكم ما تمنيتو ويخليكم يا ربي وليداتكم. وتهلاو لي فراسكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله يا ربي. اي ولا ما حطيتكم شي عرفوني راه عييت باقا ناعسه. وشكرا بزاف والسلام عليكم. Maghreb Space. الكحل.